انتم تدرون هاي اكبر مشكلة واجهها بحياتي. لك عبود، وين انت؟ مو سالي ساعدك بالباب. يلا، دقيقة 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 وجيتك، اصبر لولك. او هاي الدقيقة كلش طبيعي تصير ساعة وحتى يمكن ساعتين. يا معود، بس قل جاي تسوي. عيني، جاي اشتغل، دقيقة دقيقة وانا اجيك. هنا بعد ما بيها مجال وحان وقت المداهمة، والصدمة الكبيرة من طبيت له، تدرون جاي يسوي؟ عبود، لك جاي يسوي؟ انت ايش بيك خلصني؟ غير جاي اشتغل. زين، اني مو سالي ساعدك بالباب، ليش ما تطلع لي؟ يعني قابل واحد تجيك لها مستر، خاف ما تروح منها، تروح، روح روح، جفني شرك. او لا تقولوا لي انتم ما تعرفون شنو الهامستر. الهامستر هو bot موجود بالتليجرام. هذا ال bot عبارة عن تكبيس، كل ما تكبس اكثر يجمع لك عملات، وهذن العملات تقدر تروح تبيعهن وتستفاد من يمهن فلوس. زين، شلون تقدر تحمله؟ تدخل على قناتي واضغط على هذا الرابط اللي موجود بال bio، راح يوديك هنا، موجود شرح كامل. اضغط هنا على اربح فلوس وراح يحولك على ال bot اللي موجود بالتليجرام.